السلام عليكم، مرحبا بكم. Bricole جديد ديال واحد الصالون غنديروا ليه الاشهار ان شاء الله. اول حاجة غنبداو بها كناخذوا العبار ديال المحل، كنعبروا مزيان وكنتاكدوا من العبار. المهم كنبداو نصايبوا ليه ال conception. هذه هي الخدمة اللي كيدير infographiste. كنحطوا الفوطو اللي باغاهم ال client ونديروا شي design اللي زوين اللي ما دايرينوش الناس بزاف، وفي نفس الوقت كنقادوا ال concept وكنتواصلوا مع ال client في الواتساب. تصاور اللي صيفط لك خذ منهم، صافي، اللي صيفط لك في الاول. وكنشوفوا ال design اللي باغي وكنحاولوا نقلبوا عليه ب qualité اللي مزيانه من ناحية التصوير وال design باش يبان مزيان في المحل. والدور ديال الاشهار في المحل كيثير انتباه ال client باش يجيو عندك، كما كيقولوا سوق تبيع. كنقادو الصور فوتوشوب على هذا الشكل، كنتاكد من العبار ضروري وكتزيد شوية في العبار باش ما يوقعش الغلط. الخدمة ديالنا ماشي عادية حيت فيها ديما الجديد وعمرها ما كتحد. كل مرة bricole في شكل ومغامره في شكل. الثمن اللي ربحتي في هاد ال bricole كتبغي تربح اكثر منه في bricole اللي جاي. كتطور من ال service ديالك وال client كيجيب لك client الا كنتي مزيان. المهم ملي سالينا concept شدينا طريق لعند ال client، درنا habillage للجاجات الصغار شوية وخلينا الكبيرة هي الاخر. الفوق درنا vinyle عادي والتحت درنا ال one way. كيديروا الصالونات بزاف خصوصا ديال الدريات حيت هي من الداخل كتشوفك ومن برا انت ما كتشوفهاش. الثمن ديالو 90 درهم، بالنسبة لل vinyle ما بين 60 و 65 درهم، وبالنسبة لل concept كله تمام ما بين 100 درهم حتى 200 درهم. وبالنسبة لل one way كيكون مثقب كامل وساهل في habillage، يعني تلصاق حيت كيتنفس من كل جوه، وهو خاص بالدجاج كيلصقوه بهاد الطريقة شوية باش ما يتكمش. كتبان عملية سهلة وهي راه ما ساهلاش، خاص الوقت بزاف باش تعلم ليها. كملت الاخر باش تشوف النتيجة ديال الصالون. المهم ما تنساوش المحل ودرنا ليه l'habillage وهكا نكونو سالين الخدمة اللي خدات لينا واحد السيمانة تقريبا. وهذه هي النتيجة كما كتشوفوا، الفيترينا ديال الدجاج كتولي زوينة ملي كيلصق فيها الاشهار ديال المحل ديالك. اللي بغى اي خدمة ديال الاشهار مرحبا بكم في الرقم ديالي. المهم ما تنساوش الدعم، abonner، j'aime، commentaire زوين، تهلا. بنادم ضرب حتى تلاوين خارج في نصاص الليل بغاني انا.